السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى السنة الأولى بكالوريا. في هذه الحصة إن شاء الله أعزائي التلاميذ غادي نشوف واحد التمرين اللي تيتكرر بزاف في الفروض المحروسة في الدرس ديال جينيراليتي سور لي فونكسيون. تري بيان. بالنسبة لي كاع لي برونش، داكوغ، سورتو سيونس اكسبيرمونتال و سيونس مات. هاد التمرين تيتكرر بزاف في الفروض المحروسة. Donc, l'exercice, voilà, au final, soit f une fonction définie par f de x, voilà, j'ai l'expression, soit la question déterminer df. Voilà, غادي نبداو df. كاين ندير تلقى df. هاي df كيفاش تلقاوها؟ x appartient à r tel que عندي fraction هذاك الشيء اللي كاين في المقام اللي في x نديرو différent 0 x au carré moins 4x plus 8 différent 0. D'accord? Et par la suite, je fais quoi? هنا تتبان لي هادي بولينوم دو دوزيام دوغري. مادام دوزيام دوغري دونك غادي نرجع معادلة x au carré moins 4x plus 8 égale 0. ملي نرجع هاد الكونديسيون نرجع معادلة كنمشي نحل هاد المعادلة. إلا لقيت عندها دي سوليسيون دي اف شنو تكون؟ ار نا بريفي من هادوك لي سوليسيون، يعني ار نحيدو من هادوك لي سوليسيون. إلا كانت هاد ليكواسيون ما عندهاش سوليسيون، في هاد الحالة الدومين دو ديفيسيون تيكون هو ار. إلا ما كانش هاد المعادلة عندها حتى شي سوليسيون. دونك كيفاش نحلو هاد المعادلة؟ كندير دلتا، هاهي بي أو سيتان ناقص 4 سي، بي هنايا هي موان 4 ناقص 4 في أ هي 1 في 8 هي فين هي، غتولي هنا 16 موان 32 غتعطينا موان 16 صغر من زيرو. دونك لقينا دلتا نيجاتيف. متى يكون دلتا نيجاتيف؟ ليكواسيون نا با دو سوليسيون. الوغ l'équation ما عندها حتى solution. Ça veut dire S égale à l'ensemble vide. Donc, madame l'équation n'a pas de solution, donc شنو غادي نستنتج؟ الدومين دو ديفينيسيون في هاد الحالة شنو غادي يكون؟ غيكون هو R. داكوغ؟ هادشي شرط لي في البداية. قلنا إلا ما كانش هاد المعادلة ما عندها حتى شي solution، الدومين دو ديفينيسيون غيكون هو R. D'accord? Je passe à la deuxième question. Montre que f est majoré par 1 et minoré par 1 demi sur df. Très bien, df احنا لقينا هي R. Donc, il suffit de montrer quoi pour la deuxième question? On montre que بالنسبة ل f majeur, كندير تنبين أن f majeur. Il suffit de montrer que, quel que soit x appartient df اللي هي R, أن f de x, قال لي f majeur pas 1, ça veut dire f de x صغار من 1. inférieur ou égal à 1. Donc, كندير تنبين هادي. هنا عندنا اختيار، اما ناخذ اف دو اكس ناقص واحد اولا واحد ناقص اف دو اكس. الا خديت الطرف صغير ناقص كبير خصني نلقى داكشي نيجاتيف، وإلا خديت هاد الطرف كبير ناقص صغير خصني نلقى داكشي بوزيتيف. هنا ناخدو هذا، نبداو من هنا. اف دو اكس ناقص واحد، غنمشي نعوض اف دو اكس. عندي في هيا في كلشي تيبان لينا. هيا اف دو اكس، دونك شنو نجي نكتب؟ x au carré moins 4x plus 6 ولتحت x au carré moins 4x plus 8 moins 1. شنو ندير دابا؟ ندير توحيد المقام. x au carré moins 4x plus 8 هنا x au carré moins 4x plus 6 واحد على واحد نضرب فوق بسط المقام في هاد المقام اللي كاين هنايا. شتولي عندي x au carré moins 4x plus 8 ولتحت x au carré moins 4x plus 8. Très bien. نحتفظ بهذا المقام هذا اللي هو x au carré moins 4x plus 8. D'accord. وبالنسبة لهذا ناقص هذا، هنا هاد ناقص هدير ناقص هادشي كامل. دونك هاد ناقص ملي ندير كسر واحد، هاد ناقص تدخل على هاد البسط كله تغير لي الإشارات. دونك نكتب بعدا هادشي x au carré moins 4x plus 6. هاد الموا ملي تنطلعوها الفوق كيولي كسر واحد، هاد الموا كتدخل على هادشي كامل اللي كاين، هاد لي تيرم كلهم اللي كاين هنا. شتولي عندي moins x au carré plus 4x moins 8. عقلوا على هادي راه مهمة الله يرضي عليكم. موان ملي تكون سابقة الفراكسيون راه بحال موان سابقة لي بارونتيز. دونك ملي نطلعها في الفوق وندير كسر واحد، موان تدخل على هادشي كامل. مزيان، هادشي اللي درنا هنايا. ابخي شنو نجي نكتب؟ x au carré moins 4x plus 8
هنا هاد إكس أو كاري مشات مع هادي موان 4 إكس مع هادي، شنو بقى ليا الفوق؟ موان 2. هنا شنو غادي ندير لا ذلك؟ هنا مبقاش عندي فين نسامبليفي صافي. كي داير النيميراتور إلي نيجاتيف داكوغ، و هاد الدينوميناتور لي كتبت هنايا كي داير الدينوميناتور جو سي با، مي إلا فكرنا مزيان جي ديجا هاد ليكواسيون هادي هي اللي خدمت انا دابا، هي اللي خدمت انايا. حليت هاد ليكواسيون ولقيت دلتا صغار من صفر، دونك بويسكو هنا لقيت دلتا صغار من زيرو، غادي تكون هادي كي دايره هادي، غادي تكون لو سين ديالها وهي لو سين دو ا كي داير هنا ا إلي ستريكتومون بوزيتيف، دونك سا فو دير انو كيلكو سوا اكس ابارتيان ار، هاد ليكواسيون هاد ليكسبرسيون إلي سوبيريور ستريكتومون زيرو. دونك شنو نجي نكتب؟ هنا نقدر نجي نكتب هادي نيجاتيف وهادي راه بوزيتيف، يعني نكتب هادشي صغار من زيرو نجوستيفي كار quel que soit x appartient R، نبدا بهادي x au carré moins 4x plus 8 راه كبر من زيرو، لأنو ديجا راه حنا حلينا هاد المعادلة هادي، هاد ليكسبرسيون هادي راه هي هادي، ولقينا زيرو لقينا باردون لقينا دلتا صغار من زيرو. ملي تيكون دلتا صغار من زيرو غادي تعطيني فكرة على لو سين ديال هاد ليكسبرسيون، أن لو سين ديالها هي لو سين ديال أ، قاعدة شفناها في سانكيام داكوغ، قاعدة شفتوها في سانكيام. ا كي داير هنا ا راه كيساوي واحد ستريكت كبر من زيرو، الوغ هاد ليكسبرسيون راه إلي ستريكتومون بوزيتيف، إذا هادي بوزيتيف هادي نيجاتيف، نيجاتيف لا بوزيتيف، سا دونك ندير كيل كو سوا إكس أبارتيان ا إكس أو كاري موان 4 دابخي سو كي بريسيد، دابخي سو كي بريسيد، هاهي كتبها دابخي سو كي بريسيد. أنا شرحت، بغيت تزيدو توضحو كتر راه يمكن لكم توضحو. اي فوالا ا هنا راه ايكال 1 اي افيك نقدر دابخي سو افيك هاد ا افيك ا ايكال 1 راه سيبيريور ستريكتومون زيرو. هادي غير اللي بغينا نزيدو نكتبو واحد بون جوستيفيكاسيون دابخي سو كي بريسيد، لأنو هادشي شفناه سابقا. افيك ا راه تساوي واحد، دونك هادشي علاش هدا سيبيريور ستريكتومون زيرو، و موان دو راه كليير راه إلي انفيريور ا زيرو داكوغ. تخي بيان، دابا شنو غادي نديرو لهاد ذلك؟ غنستنتجو ان اف لي اكس اصغر من واحد، ملي تيكون لا ديفيرونس نيجاتيف كنستنتج ان هادشي الاول صغر من هذا، وهادشي اللي عندي هنايا. دونك quel que soit x appartient R f de x صغر من واحد، c'est-à-dire quoi؟ c'est-à-dire f est majoré par 1. دابا غادي ندوزو لكيسيون وحده اخرى داكوغ. Montre que f est minoré par 1/2. Montrant qu'est-ce que ça veut dire minoré? Ça veut dire que quel que soit x appartient de f اللي هي ديجا لقينا r، انا خصني نبين ان f دو x مادام بغيت نبين مينوري بار 1/2 خصني نبين f دو x كبر من 1/2. غادي نمشي ناخد هاد الطرف هذا، الا خديت هاد الطرف f دو x ودرتو ناقص واحد على جوج، يعني الا خديت الكبير ناقص صغير خصني نلقى هاد لا ديفيرونس بوزيتيف. غنحسبو هاد لا ديفيرونس وخصنا نلقاو بوزيتيف باش نقول فوالا هذا راه كبر من هذا ونكون جاوبت هاد السؤال. اف دو اكس غادي نمشي نعوض، ها هي فين اف دو اكس، شنو عندي هنايا؟ اكس او كاري موان 4 اكس بلس 6 sur x au carré moins 4x plus, oui, très bien, moins 1/2, d'accord. هنا je réduis au moins dénominateur, donc شنو اللي عندي؟ نقدر نكتبها ديريكتومون كوم سا، هادي في هادي دونك غتولي 2 فاكتور x au carré moins 4x plus 8، هادي في هادي ومن بعد هادي في هادي، هادي في هادي شنو عطينا؟ 2 فاكتور x au carré moins 4x plus 6 و موان زان مضروب في هادي، نجي نكتب موان زان في هادشي كامل x au carré moins 4x plus 8. ابخي هادشي نخليه، دونك ها هي 2 x au carré moins 4x plus 8. هنا حاول ما ديرش ديفلوبمون، علاش؟ لأنو ديجا هادي عندنا بوزيتيف في السؤال سابق اللي كنا درنا ديال طاق تساوي زيرو، هادشي لقينا بوزيتيف،
fois 2 donc هادشي كامل بوزيتيف مزيان دونك شي حاجه انا عارف لو سين ديالها في فراكسيون مزيانه عارف دينوميناتور دابا السين ديال لو سين ديالو خصني نلقى غير لو سين ديال النيميراتور نشر هنا الفوق نبسط تولي عندي 2x au carré moins 8x plus 12 بعد موان هنا بغيت تكتبوه تخلوها بغيت تحيدوه حيدو اللي يعجبكم الا نشرنا هنا تولي عندنا moins x au carré plus 4x moins 8 après شنو يولي عندي 2 facteur x au carré moins 4x plus 8 2x au carré moins x au carré c'est x au carré moins 8x plus 4x c'est moins 4x et 12 moins 8 c'est 4. Et si je continue, donc voilà 2 facteur x au carré moins 4x plus 8. Alors j'obtiens ici l'identité remarquable متطابقة هامة اللي هي شناهي exactement c'est x moins 2 le tout au carré. هذا راه déjà positif d'après ce qui précède fois 2 donc c'est positif وهذا راه toujours positif لأنه شي puissance ملي تيكون l'exposant ديالها pair عدد زوجي تتكون toujours هادي positif على positif ça donne car x moins 2 au carré rah toujours positif et وهادي راه x au carré moins 4x plus 8 rah il est strictement positif d'après ce qui précède. D'accord? مزيان دونك انا شنو نقول دونك بيان دو شنو غادي نكتب هنايا لقيت هاد لا ديفيرونس اللي حسبت لقيته بوزيتيف صافي دير هاد الاول كبر من الثاني دو f de x راه كبر من 1 demi quel que soit x appartient à r d'accord شنو تيعني هذا ان دونك f هذا تعني ان f est minoré est minoré par 1 demi sur df lié à r. D'accord? Très bien. Je fais une question واحدة sur la troisième question. Je vais mettre la troisième question. On a deux fonctions, gh, deux fonctions, voilà g de x ailleurs, fonction polynomiale de deuxième degré, h, fonction homographique, déterminée dg, dh, voilà. Troisième a. نبداو بالdg. هيا نكتب لا فونكسيون باش تبقى تبان ليا هي g de x هي x au carré moins 4x plus 5 et h de x هي شناهي هي x plus 1 sur x plus 3 انا كتبتهم حدايا باش يبقاو يبانو لي نمشي للdg dg très clair هي r هي g فينها c'est une fonction polynomiale ديما في لي فونكسيون بولينوميال الدومين دو ديفينيسيون ديالهم راه هو r ونجي نكتب car g est polynomial d'accord نمشي ل dh غنجي ندير x appartient à r tel que h هي هاديك il suffit أنا نقول غير هاد المقام ديفيرون زيرو x plus 3 ديفيرون زيرو هنا إيكواسيون ساهلة عندنا بولينوم دو بخومييغ دوغري نخلي هداكشي غير هنا لداخل 3 الجهة الأخرى تولي x ديفيرون موان 3 ألوغ دي اش في هاد الحالة شنو غتساوي دي اش تساوي r كلها باستثناء موان 3 r كاملة باستثناء موان 3 داكوغ تنكون سالي دي جي و دي اش نمشي لدي اش اون جي هذا كيتحطط العام بزاف في الفروض لأنه حاجة جديدة عندكم هاد السنة هادي الدومين دو ديفينيسيون ديال اش اون جي شوف الله كيفاش شنو تندير توجور اكس ابارتيان ار كنبدا كنمشي للار ديالك ديما اكس ابارتيان الدومين دو ديفينيسيون ديال هاتي اللي كاين على اليمين هذا راه الكومبوزيت ديال دو فونكسيون اش و جي ديما كنبدا بهاد الفونكسيون اللي كاين على اليمين تنجي نكتب هنا دي جي الدومين ديالها اي ابخي تناخد هاد الجي هادي كناخد ليماج ديال اكس بهاد كناخد ليماج ديال اكس بهاد لا فونكسيون هادي اللي مكتوبه هنايا خصني نكتبو ابارتيان هنا كتبت اكس ابارتيان دي جي شنو بقى ليا الدومين دو ديفينيسيون ديال لا فونكسيون الاخر اللي بقات ليا اش هنا نكتب دي اش ساهله باش تعقلوا عليها الله يرضي عليكم اكس appartient domaine de définition de G et
هاد جي دو اكس، هاد جي اللي كتبتي هنايا دو اكس ابارتيان الدومين ديال لا فونكسيون الاخرى اللي بقات لينا. هنا كتبنا الدومين ديال جي، هنا نكتب الدومين ديال اش توجور. هنا الدومين ديال الداله اللي كاينه على اليمين، وهنا كندير الدومين ديال الداله اللي كاينه على اليسار. الداله اللي بقات لينا اللي هي دي اش. اي ابخي شنو تندير؟ اكس ابارتيان ار، لقيت الدومين ديال جي شنو هو؟ هو ار. دونك شنو نجي نكتب هنا؟ اكس ابارتيان ار اي جي دو اكس ابارتيان دي اش. دي اش شناهي؟ دي اش راه هي ار محرومه ناقص 3. ملي تنقول جي دو اكس ابارتيان لهاد لانترفال، سا فو دير جي دو اكس راه ديفيرون موان 3. ديفيرون موان 3. ملي تنقول واحد العدد بصفه عامه اكس ابارتيان لهاد لانترفال، سا فو دير ان اكس ديفيرون موان 3. اذا جي اكس ابارتيان دي ار، سا فو دير ان جي دو اكس راه ديفيرون موان 3. مزيان. ابخي شنو تندير؟ x appartient r tel que هاد الكونديسيون تتبان ليا ديجا هي كاينه هنايا. دونك هادي كتكرر جوج المرات، دونك نخلو غير هادي وغادي نحيدوها. غنحتفظ غير بهاد لا كونديسيون جي دو اكس. وديما هنا لداخل الا كانت شي كونديسيون توجور فيريفي تنحيدوها. بحال هادي كتكرر كاينه هنا وهنا حيدناها. وإلا لقيت مثلا شي كونديسيون فيريفي توجور كنحيدوها، تنحتفظو غير بلي كونديسيون اللي ما باينينش انا فيريفي ولا لا. داكوغ. بحال هنا جي اكس ديفيرون موان 3 ما باين ليا والو هنا، دونك غنكتبها هكا. داكوغ. ابخي شنو ندير؟ نرد هادي معادله ونمشي نحلها. جي دو اكس ايكال موان 3. نعوض جي دو اكس، ها هي جي دو اكس فين هي. داكوغ. دونك شادولي عندي اكس او كاري موان 4 اكس بلس 5 ايكال موان 3. نحولو موان 3 للجهه الاخرى تولي اكس او كاري موان 4 اكس plus moins 3 tous les plus 3, 5 plus 3 tous les 8 égale à 0. هاد لا فونكسيون اكزاكتومون ديجا كنا خدمناها ولقينا اس ديالها. لقينا لونسون فيد دابخي سو كي بريسيد. دابخي سو كي بريسيد اكزاكتومون كيسيون 1 سو كي بريسيد. ديجا حلينا دلتا ولقينا دلتا صغر من 0. اذا هادي ما عندها سوليسيون. دونك بويسكو هاد ليكواسيون ملي بغينا نحلوها ما لقينا سوليسيون، الوغ دي ديال اش رونجي غتكون هي ار. حنا عارفين تنقول نحددو الدومين دو ديفينيسيون ديال شي فونكسيون. اذا مشينا لهاد الكونديسيون ترجمناها على شكل معادله وحلينا هاد المعادله وما لقينا سوليسيون، ديما كنستنتجو ان الدومين دو ديفينيسيون راه هو ار. صافي دير ان هاد الكونديسيون راه توجور فيريفي. راه ملي ترجع هادي معادله وما تلقاش هذا الحل، بمعنى ان هادي راه توجور فيريفي، يعني جي دو اكس راه ديما ديفيرون دو موان 3. الوغ شنو نجي نكتب هنايا؟ دونك D dial H rangé, c'est toujours, voilà, c'est R, pardon. D'accord? Maintenant, je passe à d'autres questions. Tableau de variation. Dial G. إذا هنا بالنسبة للطابلو de variation تبا معايا الله يرضي عليكم. هادي شنو كيسيون؟ هادي كيسيون بي. Tableau de variation de G. Très bien. هيا la fonction g. هذه الفونكسيون g c'est une fonction polynomiale de deuxième degré. Les fonctions polynomiales de deuxième degré عندهم واحد القاعده معينه كتخلينا الطابلو فارياسيون نحطوه في الثواني. دونك شنو تنجي ندير هنايا؟ اونا كنمشي لهاد ا نشوفو كي داير. شحال تيساوي ا هنايا؟ راه واحد كيدير بوزيتيف. دونك ملي تنعرف ان ا كيساوي واحد بوزيتيف، هاد لا فونكسيون تكون ديكرواسون كرواسون. ديما قاعده ديكرواسون كرواسون. اي كنمشي نحدد واحد العدد اخر ناقص ب على 2 ا. شي ملي تلقى ا اكبر من واحد ديما نعقل على غادي انه لا كورب ديال لا فونكسيون هادي راه يكون داير بحال هكا، راه يكون سي ان بارابول. هذا مشهور بحال هاد لي فونكسيون دو دوزيام دوغري ديما تيكون عندنا لا كورب ديال هكا طالع نازل وطالع، لأنه لقينا ا كبر من واحد. كل لقينا ا صغر من واحد يكون طالع، يكون داير بحال هكا طالع وهابط. هذا كنسميه بارابول. بون هادي راه لا كورب ديال هاد لا فونكسيون سي ان بارابول معروف هاد النوع ديال لي فونكسيون. دونك نحسبو ناقص ب على 2 ا. ب هي ناقص 4 مع ناقصة تولي 4 على 2 في 1 هي 2، 4 على 2 راه هي 2. دونك شنو تندير هنا؟ حددتها هي باينه واضحه، واحد كبر من 0
ولقيت ناقص بي، لقيت ناقص تحفظ هادي. هنا كنمشي ديريكتومون ندير طابلو دو فارياسيون. هنا عندي واحد القاعدة شنو تتقول، أنه هنايا غنجي ندير إكس، هنا جي دو إكس بيان سور، هنا الدومين دو ديفيسيون ديال جي راه هو إر موان لانفيني بلوس لانفيني، وهنا كنمشي ندير هاد ناقص بي على اثنان هذا، شحال لقيتو جوج، غنجي نكتب دو هنا. ملي تلقى ا بوزيتيف ديما لا فونكسيون كتكون ديكرواسون كرواسون، كون كان عندي ا نيجاتيف غتكون كرواسون ديكرواسون. داكوغ. تيبقى هنا شنو تندير، هنا كنمشي نحسب اف لي دو. اف لو 2 إلا حسبنا هنايا 2 أو كاري موان 4 فوا 2 بلوس 5، غتولي 4 موان 8 موان 4 بلوس 5 دونك سي 1، نلقاو واحد. ها هو الطابلو دو فارياسيون ديال جي. دابا ندوزو للطابلو دو فارياسيون ديال طابلو فارياسيون دو كال فونكسيون ديال لا فونكسيون اش. تري بيان. بالنسبه لا فونكسيون اش، راه واحد الفونكسيون اللي تتكتب على هذا الشكل اش دو اكس ايكال ا اكس، هيا باش تبان لي ا اكس بلس بي سور اكس بلس دي. هادو الله يرضي عليكم اي فونكسيون كتكتب سو سيت فورم عندنا واحد الطريقه سهله باش نلقاو الطابلو دو فارياسيون ديالها. حنا الطابلو دو فارياسيون اللي بغينا خصنا نلقاو لي فارياسيون. لي فارياسيون ساهله، شنو تنجي ندير، كنمشي نحسب واحد ديتيرمينون اون. فهاد ديتيرمينون شنو تنديرو فيه الله يرضي عليكم، كنمشي ندير هاد لي كوفيسيون اللي مضروب فيهم في اكس ا و سي كيتكتبو في الكولون الاول، و بي و دي تيتكتبو في الكولون الثاني. غنطبقو هادشي هنايا، لا فونكسيون هاهي فين هي. شنو هما لي كوفيسيون اللي مضروبين في اكس فوق ولتحت، عندنا هنا واحد وهنا واحد، غنكتبوهم بالترتيب في الكولون الاول، والكولون الثاني تنكتبو هادو اللي كاينين، هادو واحد و ثلاثة. من بعد واحد مضروبة في ثلاثة نحسبو هاد ديتيرمينون، واحد في ثلاثة هي ثلاثة، واحد في واحد شحال، واحد، ثلاثة ناقص واحد جوج، دونك كي داير الريزولتا بوزيتيف، إلا كانت الريزولتا بوزيتيف سافيدير أن لا فونكسيون إلي كرواسونت، كانت الريزولتا هنا نيجاتيف لا فونكسيون إلي ديكرواسونت. هادي أمور نعقلو ليها الله يرضي عليك، غير احفظ هادشي. دونك نمشي ديريكتومون للطابلو دو فارياسيون، متعطلش. شنو ندير في الطابلو دو فارياسيون، كندير هنا إكس اش دو إكس، لا فونكسيون اش شنو الدومين دو ديفينيسيون ديالها، هو ار كل باستثناء ناقص ثلاثة. كنمشي لهداك ناقص ثلاثة اللي مكانش في الدومين دو ديفينيسيون تنكتبو هنايا، كندير هنا واحد جوج خطوط عليه، صافي ان اش ني با ديفيني او موان 3، مكايناش موان 3. دونك باش نعبر على ان موان 3 مكاينش كندير هاد دو بار توازين. هنا بطبيعة الحال موان لانفيني بلوس لانفيني. لا فونكسيون شنو قلنا عليها، إلي ديكرواسون، باردون إلي كرواسون، لأنو لقينا الديتيرمينون لقينا بوزيتيف، دونك غيكون سام طالع هاك وسام طالع هاك وتنكونو جاوب. هذاك شي تري فاسيل. نمشي للسي، كيسيون سي. شنو عندنا في لا كيسيون سي، قال لي فيريفي كو كيلكو سوا اكس ابارتيان ار اف دو اكس ايكال اش رون جي دو اكس. بمعنى نبينو ان لا فونكسيون اف اللي تعطاتني انا في لي دوني هاهي فين هاهي، هاد التعبير قال لي راه هو الكومبوزي ديال لي دو فونكسيون اش و جي. حنا باش نجاوب على هاد الكيسيون يمكن لي نطلق انا من هنا، نمشي نحسب هاد الكومبوزي اش رون جي دو اكس، وخاصني ملي نحسبها نلقاها هي اف دو اكس. داكوغ. دونك شنو نجي نكتب هنا، soit x appartient à R عندي قال لي quel que soit x appartient à R نفيكسي x soit x appartient à R. هادي غير باش ننظمو لا ريبونس ديالنا. اما اللي تيهمنا نمشي ل h رونجي دو x نحسبها h رونجي دو x. كاين اللي ما تعرفش يحسب الكومبوزي ديال دو فونكسيون، هنا الامور ساهله. h رونجي دو x كنحيد هاد غون كندير في بلاصه قوس h ديال جي دو x، سي تري سامبل. من بعد كنمشي لا فونكسيون h نقلب عليها، فين هي لا فونكسيون h، هي هادي. شنو ندير لهاد لا فونكسيون اش، غنحيد هاد اكس اللي عندي هنا وهنا لهنا، ندير في البلاصه هادي كلها جي دو اكس، يعني غادي نمشي نحسب ليماج ديال جي دو اكس باغ لا فونكسيون اش. تخيل نحيدو هاد اكس من هنا وهنا وندير في البلاصه جي دو اكس، غتولي شنو غتولي عندي اش دو جي دو اكس اللي هي هادي، شنو غتساوي جي دو اكس بلس 1 سور جي دو اكس بلس 3. هاهي نكتبها جي دو اكس plus 1 sur j de x plus 3. Très bien. Par la suite, je remplace j de x, je vais déjà rendu c'est x au carré moins 4x plus 5 plus 1. Ou voilà le texte j de x au carré moins 4x plus 5 plus 3.
Après, je simplifie en haut et en bas, donc je trouve quoi? فوق x au carré moins 4x, 5 plus 1 donc c'est 6. Ou تحت x au carré moins 4x, 5 plus 3 c'est 8. Cette l'expression c'est exactement l'expression اللي عندي هنايا اللي هي exactement f de x. Donc quand j'écris هنا égal f de x. Alors je conclus, donc je نقول quel que soit x appartient à R, h ou bien f de x شنو تساوي راه هي h rang g de x. Donc on joue à la question. Maintenant je passe à la dernière question. فغادي نشوفو شي ورقة. Voilà. Donc غادي نمشي لا dernière question. شنو عندي في لا dernière question؟ تبعوا معايا الله يرضي عليكم. Déduire les variations de f sur l'intervalle. Voilà. بغينا les variations ديال f يعني الفارياسيون ديال هاد لا فونكسيون كتبان مرونه. الا مشينا بغينا نحددو لا فارياسيون ديال هادي وباش تلقى غير اما غادي نمشيو نحسبو هداك الطو د فارياسيون اللي هو تاع اف دو ا موان اف دو بي سور ا موان بي. الامور تولي طويله بزاف. مي هنا شوف شنو قال لي ديدوير لي فارياسيون. صافي راه كاينه شي طريقه باش نجاوبو دغيا. شي تيقول لك ديدوير هاد لا كيسيون تتكون تري فاسيل ماشي تكون صعيبه الا استغلينا بطبيعه الحال لي كيسيون اللي فاتو. سورتو لا كيسيون تتكون قبل من هادي اكزاكتومون. ملي تنشوف لا كيسيون اللي قبل من هادي شنو فيها اف دو اكس ايكال اش اون جي. يعني هاد لي فارياسيون ديال اف راه هي الكومبوزيت ديال دو فونكسيون. الا عرفنا لي فارياسيون ديال لي دو يمكن لينا نستنتج ديال اف. عندنا واحد القاعده تتقول الا كانت اش و جي كرواسونت هادي اف تكون كرواسونت. الا كانوا بجوجهم ايضا دي كرواسونت اف كرواسونت. الا كانوا مختلفين في المونوتوني وحده فيهم كرواسون وحده دي كرواسون كتكون هذه دي كرواسون. دونك الا كان عند هادو ميم مونوتوني اما كرواسونت ولا دي كرواسونت تكون توجور اف كرواسون. الا كانوا مختلفين في المونوتوني وحده فيهم كرواسونت وحده دي كرواسونت تكون اف دي كرواسون. هذه امور نعقل عليها مزيان. تري بيان. الوغ شنو نجي نكتب هنايا لي فارياسيون. شوفوا كيفاش نجاوب هاد لا كيسيون هادي سورتو دي كتعطى سورتو بور لي سيونس مات. داكوغ. وكاين دي بروف اللي تيعطيو حتى بالنسبه لي سيونس اكسبيريمونطال سينو. مي لي ديرنيير كونترول في الاونه الاخيره ما بقاش تتعطى لي سيونس اكس لانه النيفو صراحه هبط شويه بالنسبه للتلاميذ العلميين. دونك ولاو تتعطى غير بالنسبه لي سيونس مات. ماشي حاجه صعيبه راه داكشي راه تري فاسيل. دونك لي فارياسيون de f sur l'intervalle 2 plus infini. Bon, تبع معايا الله يرضي عليكم. تري بيان. اول حاجه نجي نكتب اون هاد اف راه هي الكومبوزي ديال اش و جي. اف راه هي اش غون جي بلا ما نكتب اف دو اكس ايكال اش غون جي. يكفي تكتبها غير هاك بلا اكس اف ايكال اش غون جي. دونك شنو تنمشي ندير هنايا كنمشي نشوف هاد لا فونكسيون هادي اون جي غادي نمشي نشوفها كي دايره سور هاد لانترفال هذا. هادي بروميير كونديسيون. انا جي رجع للطابلو د فارياسيون. فين هو الطابلو د فارياسيون ديال جي؟ اوغوزمون هو باقي حدايا في لانترفال من 2 بلس انفيني. شوف من 2 بلس انفيني جي كي دايره من 2 بلس الي كرواسون. دونك غنجي نكتبها هنايا انا جي est strictement croissante sur quoi? Sur l'intervalle 2 plus infini. Très bien. Deuxième. Deuxième condition. J'ai l'expression. Voilà. غادي نمشي نشوف واش ليماج ديال هاد الانترفال par la fonction g واش inclus dans un autre intervalle. شنو يعني نمشي نشوف ليماج ديال هاد الانترفال فين كاينه. الا بغيت نعرف ليماج ديال هاد الانترفال شنو تنجي ندير x appartient لهاد الانترفال ça veut dire x كبر كتبوا ديريكتومون x appartient لهاد الانترفال ça veut dire ان x كبر من 2. et puisque la fonction g elle est croissante يمكن لي ندخل g هنا وهنا
Donc, je vais vous J de x, il est supérieur à J de 2. Quand est-ce que vous avez car J la croissance sur l'intervalle? Est-ce que c'est un jeu malade? علاش ملي تتكون جي كرواسونت اللي دخلنا الجي على الطرفين هاد لوردر ما شونج با كانت عندي كبر بقات اكبر كون كانت جي ديكرواسون لوردر يفا شونجي ها هي جي دو اكس كبر من جي دو واحد جي باردون جي ديال دو جي ديال دو خصني نمشي نحسبها الا جيت حسبت جي ديال دو ديجا كنا حسبنا لقينا واحد دونك شنو تيعني هذا شوف معايا اكس قلت ابارتين هاد الانترفال يعني اكس كبر من دو لقيت ليماج ديال نابورت كيل اليمون ابارتيان لانترفال راه ليماج ديالو تكون كبر من واحد يعني صافي جي دو اكس ابارتيان لانترفال 1 بلس انفيني اذا هادشي كامل اللي كتبنا شنو تيعني دونك ليماج ديال هاد لانترفال اللي هو شنو 2 بلس انفيني il est inclus dans l'intervalle 1 plus infini انا غنوضحها مزيان تبا معايا غنوضح هادشي اللي كتبت دابا اي اليمون خدينا في هاد الانترفال انا هادشي اللي جيت هنا درت اكس ابارتيان لان انترفال ونورمالمون كان نجي نكتب هنا اكس ابارتيان l'intervalle 2 plus infini ياك ça implique quoi ça implique que x supérieur ou égal à 2 d'accord ونكمل حتى نوصل هنايا donc x appartient à l'intervalle 2 plus infini اللي كتبت هنايا لقينا انا ليماج ديال اي عدد كاين في هذا الانترفال اكس خدينا واحد ليمون اللي كاين هنايا لقينا ليماج ديال شي اليمون كاينه توجور غيكون كبر من واحد يعني لي زيماج ديال نابورت كيل اليمون هنا ديما كبر من واحد يعني كاينين في الانترفال 1 بلس انفيني اذا يمكن لي نعبر على هادشي اللي قلت هنايا انه ليماج ديال هاد الانترفال الي انكلي دون هاد الانترفال صافي دير اي عدد كاين في هاد الانترفال اللي حسبتي ليماج ديالو باغ لا فونكسيون جي غتلقى ديما راه كاينه في هاد الانترفال هذا هو المعنى ديال هذا دونك شنو درت لقيت ليماج ديال هاد الانترفال انكلو في هاد الانترفال وكركت على هاد الانترفال اللي لقيت فيه ليماج كاينه فيه كنمشي نشوف دابا لا فونكسيون الاخر اللي بقات ليا دابا جي لقيتها كرواسون على الانترفال دابا كنشوف هذيك الفونكسيون اللي هي مركبه مع جي اللي هي الكومبوزي ديال الكومبوزي مع جي اللي هي اش غنشوفها كي دايره في هذا الانترفال هذا اللي كاين فيه هاد ليما هاد الانترفال يلاه حصلت عليه 1 بلس انفيني راه قلنا ليماج ديال هاد الانترفال هذا اللي لا فونكسيون جي كرواسونت فيه لقينا ليماج ديالو انكلي دون هاد الانترفال حنا دابا كنهتموا دابا بهاد الانترفال هذا بالنسبه للفونكسيون الاخرى اي اون اش يعني هاد الفونكسيون الاخرى اش كي دايره في هاد الانترفال كنرجع لطابلو فارياسيون ها هو طابلو فارياسيون هادي هي اش 1 بلس انفيني هي كاين واحد تكون واحد في شي بلاصه في بلاصه هنايا لانه واحد كبر من ناقص 3 فونكسيون هي كرواسونت دونك شنو نقول et on a h est strictement croissante sur هاد الانترفال اللي هو 1 بلس لانفيني دابا شنو اللي عندي ويت on a h est strictement croissante sur l'intervalle 1 plus infini يعني هادشي عندنا d'après ce qui précède نقدر تكتب هنا d'après ce qui précède d'accord voilà donc شنو عندي جي ستريكتومون كرواسونس سير هاد الانترفال هادي الكونديسيون الاولى الكونديسيون الثانيه عندي ليماج ديال هاد الانترفال انكلو دون هذا وعندي اش اللي ستريكتومون كرواسونت في هاد الانترفال 1 بلس انفيني دونك جي كرواسونت اي اش كرواسونت عندها ميم مونوتوني الوغ اف كي غادي تكون الوغ اف غادي تكون كرواسونت سور لانترفال 2 بلس انفيني اللي حنا بغينا نشوفو لي فارياسيون دونك f est strictement croissante sur l'intervalle les 2 plus infini. D'accord? مزيان. دابا غادي نعاودو عاوتاني نشوفو لي فارياسيون de f sur ce qu'est l'intervalle
l'intervalle الآخر اللي هو moins l'infini 2 moins l'infini 2 وشوفوا معايا الله يرضي عليكم أنا غادي نعاود ننظم لي ريبونس غنجي نكتب أون بطبيعة الحال اف راه هي اش اون جي داكوغ بروميير كونديسيون عندي أون كنبدا بهاد لا فونكسيون جي كي داير في هاد الانترفال موان لانفيني 2 جي في موان لانفيني 2 إلي ديكرواسون غنجي نكتبها جي اي ستريكتومون décroissant ياك sur moins l'infini 2 et on a x appartient à l'intervalle وكنمشي نشوف ليماج ديال x فين تكون x appartient à l'intervalle ça implique quoi ça implique que x inférieur égal à 2 ياك وندخلو دابا الجي عليهم بجوج جي ديكرواسونت ملي تندخلو الجي على l'inégalité sachant qu'elle décroissante l'ordre il va changer tous les supérieurs à j de 2 ça implique que j de x supérieur à j de 2 déjà حسبناها هي 1 دونك شنو لقيت هنايا هاد الكريتور هادي انا ننظم هاد المره ننظمها مزيان قلت x appartient à l'intervalle ملي تنقول j de x كبر من 1 ça veut dire ان j de x راه appartient كي الانترفال 1 بلس انفيني اعتبر هادي بحال شي اكبر من 1 ça veut dire اكبر appartient a بلس 1 بلس انفيني اعتبرها بحال شي ولا شي عدد فوالا j de x appartient à l'intervalle 1 بلس انفيني وشنو تيعني هذا دو إلا خدينا شي إيليمون كاين في هاد الانترفال ليماج ديالو تلقاوها في هاد الانترفال بمعنى ليماج ديال هاد الانترفال غيكون انكلي دون هذا داكوغ دونك شنو نجي نكتب هنايا جي ديال هاد موان لانفيني 2 il est inclus dans هاد الانترفال أو dans هاد الانترفال داكوغ أو بعبارة أخرى أنه خذ أي عدد أبارتيان لهاد الانترفال إلا حسبتي ليماج ديالو ديما تلقاها في هاد الانترفال جي دو إكس أبارتيان هاد الانترفال واضح خذ أي عدد كاين هنا ليماج ديالو غتلقاها كاين في 1 بلس جي ديال ليماج ديال أي عدد كاين في هاد الانترفال غتلقاها هنا في هاد الانترفال دونك كنديرو انكلو دونك الشرط الأول عندي هو هذا الشرط الثاني ها هو فين هو هذا مهمة الشرط وبقى لي شرط واحد هو أنني كنمشي نشوف هاديك لا فونكسيون اش كي دايره في هاد الانترفال اللي حصلت عليه دابا et h on a h qui دايره في l'intervalle 1 plus infini déjà قلنا h في 1 plus infini strictement croissant d'après ce qui précède هذه فينا في l'intervalle 1 plus infini h elle est croissante donc on a h est strictement نكتبو في خاص strictement croissant sur l'intervalle 1 plus infini donc شنو اللي تيبان عندي هنا g il est décroissant sur هاد l'intervalle وهنا h il est croissant إذا مختلفين في لا مونوتوني هنا ديكرواسون هنا كرواسون الوغ اف غادي تكون ديكرواسون لأنه قاعدة دونك اف est décroissante sur هاد الانترفال اللي هو موان لانفيني 2 وتنكونو جاوبنا على la question ديالنا donc chers élèves merci infiniment à votre attention et je vous donne rendez-vous à la prochaine fois inchallah والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته